وهي وصلت، نشوف. مرحبا، لكيفك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ surprise. شو عم تعملي؟ وين امك؟ وين هون ابوكي؟ تعال. يلا شو عم تعملي؟ ما بعمل شيء، قاعدة. يا سلام، لك شو ها؟ بيت ألعاب. بيت الألعاب، يا سلام. هدول كلهم إلك؟ ايه. يا سلام. وهاي يلا سلمي عليهم. شو بتحبي تقولي لهم؟ كيفكم؟ قولي لهم علقوا وعملوا متابعة، وشو كمان؟ علقوا وعملوا متابعة واشتركوا بالقناة. okay؟